السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا فيكم في قناتي. اليوم رح أقدم لكم وصفة جديدة. وصفتي لليوم الكعك الفلسطيني بالتمر، ورح أبدأ في البداية في تجهيز الحشوة. ومقادير الحشوة: كيلو تمر، ملعقة صغيرة دكة كعك، ملعقة صغيرة شومر، ملعقة صغيرة كرفة، وفنجان صغير زيت ذرة. تجهيز الحشوة: بنضيف كل المقادير على التمر وبنعجنهم منيح. بعد ما عجنت الحشوة أجا الوقت إن أشكلها. باخد قطعة صغيرة من التمر وبدحرجها بإيدي وبعملها بهالشكل لأخلص كل الكمية الموجودة عندي. بعد مرحلة تجهيز الحشو وتقطيعها بيجي هسا مرحلة تجهيز العجينة. المقادير اللي راح استخدمها للعجينة: كيلو طحين، كاسة زيت ذرة، علبتين شمانت، راح استخدم من علبة ونص لعلبتين على حسب نوعية الطحين، 3 معالق كبار سكر، 400 غرام مرجرين، 3 معالق كبار سمسم، معلقة صغيرة دكة كعك، معلقة صغيرة شومر، معلقة صغيرة كرفة، باكيتين سكر فانيل، باكيت خميرة كعك. لتجهيز العجينة في البداية رح أذوب المرجرين، حطيته في طنجرة على الغاز مشان يذوب، وبعد ما ذاب بضيف عليه كاسة زيت ذرة. هالمرحلة هاي رح جهز العجينة هون عند الطحين، ورح ضيف عليه كل المواد الجافة. بعد ما ضفت كل المواد الجافة بحركهم منيح مشان يختلطوا، وهون بضيف عليهم المرجرين اللي ذوبته مع كاسة الزيت، وبخلط كل المقادير سوا. بعد ما انتهيت من مرحلة خلط المواد منيح، اجت مرحلة اني ابس الخليط. بكيب من الخليط شوية بايدي وبفركهم بكفة ايدي. هاي هي طريقة البس. بعد ما بسيته منيح بكفة ايدي، هون بضيف عليه شمانة. ضفت تقريبا علبة واحدة، وما راح اعجنه، راح الم العجين لم في ايدي، لانه كعك العيد ما بينعجن، بيصير كاسي وبيكون طعمه مو طيب اذا انعجن عجين، فلهيك لازم نلمه في ايدينا زي ما انتم شايفين هون بالفيديو، لحد ما خلطه بكمية الشمانة اللي ضفتها. وراح اشوف اذا العجينة بحاجة كمان لشمانة راح اضيف لها. راح أضيف هون كمان شوية شمانت لأنه العجينة لسه ما تماسكت وناشفة، وراح أشوف إذا العجينة احتاجت كمان شمانت راح أضيف كمان شوية لحد ما العجينة تكون منيحة وبقدر أشكلها. خدت قطعة من العجين ومديتها بإيدي لأشوف إذا
بتنمد منيح، طلعت لساتها ناشفة. هون راح احط معلقة أخيرة، احتاجت تقريبا علبة ونص من الشمعدان. هون عندي العجينة بعد ما خلصتها، العجينة ناجحة 100% ما شاء الله. هون بشكلها شوية، بمدها بإيدي زي ما انتم شايفين. بهالطريقة بتعرفوا إنه العجينة ناجحة، بتنمد معكم بسهولة، ما يكون فيها سطوح وبتكون ناعمة. بعد ما جهزت العجينة هون بنزلها على سطح الطاولة، وراح أقطعها لسهولة الشغل فيها. راح أعملها بشكل اسطواني، وراح أقطعها لقطع صغيرة يكون حجم القطع مناسب لحجم الحشوة اللي عملتها. هون عندي التمر اللي جهزته ببداية الفيديو، وهون قطع العجينة اللي قطعتهم. راح أبدأ بتشكيل الكعك الفلسطيني. باخد قطعة من العجين بمدها على الطاولة بهالشكل، وبحط عليها تمر وبسكرها، وراح حركها بإيدي على الطاولة، بدي أحرجها لحد ما يصير عندي شكل مطاول. وبعدها راح ألفها بشكل سوارة، ولما ألفها بشكل سوارة راح أضغط عليها بأصابعي مشان تسكر، وراح أكمل باقي الكمية بنفس الطريقة. هاي آخر قطعة من الكعك، حطيت كسم على الطاولة وحطيت كسم بالصدر زي ما انتم شايفين هون ما شاء الله. هاي الكمية اللي عملتها اليوم. راح أخبز الكعك اليوم على الطنجرة الفلسطينية. أنا شعلتها بس لسه ما سخنت. لما تسخن راح أحط فيها صدر الكعك، واللي مو متوفر عنده هاي الطنجرة فيكم تخبزوهم على الفرن على أعلى درجة حرارة، أو على فرن الحطب أو على فرن الغاز. راح ارفعها هنا واشوف الكعكة من تحت اذا احمرت. هنا طلعت حمراء، فراح اكيم الكابل واطفيها من تحت، لانه هاي الطنجرة الها كابلين بتشتغل من فوق لحال ومن تحت لحال، فهي بتكون كثير حامية وبتحمر من تحت قبل من فوق. فانا طفيتها من تحت وخليتها من فوق. هنا عنا الصدر جهز، فراح اطلعه.
بعد ما خبزت الصدر الأول من كعك الأساور، هون بحط كمية من الكعك مشان أخبزهم. هون عندي الكمية الثانية من الكعك حطيتها بطنجرة الكهرباء عم بخبز فيها بنفس الطريقة اللي عملت فيها الصدر الأول. هون عندي كمية الكعك بعد ما خلصت خبزهم، فيهم البركة ما شاء الله، شكلهم بيشهي وطعمهم أحلى، ما في أطيب من هيك. وفينا نحتفظ بالكعك في علبة محكمة الإغلاق مشان يظل الكعك يكرش وما يبرد. إن شاء الله تكون وصفتي لليوم عجبتكم، وإذا عجبتكم وصفتي ما تنسوا تعملوا اشتراك لقناتي وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، وتحطوا كمان لايك وتعليق مشان أعرف رأيكم بوصفتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.